عارفين على حالك؟ 14 من الجليل الأعلى. عادة بعمل راب يعني. تمام. تفضل. إلهي إلهي أعدني إلى الصحراء من فضلك، إلهي وامحو الحدود التي علبتني وشوهت وجه المدى. انصب لي خيمة عود تداني بالي الواحة، شوية أعشام وحجرين بدل أداحة. هل يا ترى العالم حين مع غيابنا؟ إلهي أعدني إلى الصحراء من فضلك. بلا آيفون حوالين النار مع ولدي قاعد بغني له لسرياب، بروي له عن زمن غابر بلا ما يصلوا اس ام اس عن أخبار فاضل شاكر. إلهي أعدني إلى الصحراء من فضلك. إلهي في الغاب ما ليس فينا يأكل الوحش وحشاً، إن جاع لا وحشين. إلهي هب لي بلاداً ملاذاً لا دين فيهم ويحيون في سلم كما ترى. أم ترى الليث يقتل من أجل مذهبه الطائفي ظبياً يا إلهي؟ إلهي هب لي بلاداً ملاذاً. إلهي وقف دوران العالم، مش قادري أتحمل دخته بدي أنزل. إلهي وقف دوران العالم، مش قادري أتحمل دخته بدي أنزل. على ظهر الصواريخ أمريكا تصدر عدلها العصرية يوميا، روسيا تمانع فتزرع وردة سوداء في البارجات على شاطئ الشرق المقدس والمكدس بالمذابح. في شلوم على الغريب، مش اني عم بحن بس اسم اللعبة سياسة ولت the best man win. وإحنا صامدون يا وطن، تعرفوا من كمان صامد؟ الصمم. طيور العالم بتوسخ عليه هو لا حراك، بس بلم غبار على مدار الزمن. مش حلوم الزعيم، الزعيم مجرد توب بنخلعه بنلبس غيره، بس جسدنا بيضله عفن. كمان طفلة، كمان طفلة محروقة بين يدين أبوها بطل تحوق. هاي العراق، فلسطين، مصر ولا سوريا؟ لو انحط بموقف مشابه اللي فيه فشلت أحمي طفلي، فبسهولة بقولها اتركوا ولادي وخذوا العروبة. إلهي سكر تم الوطنجيين وتجار الكليشيهات للحظة. مجبور أعترف مش قادر أتباهى أني عربي آخر فترة. أنا واعي إنها مؤامرة، بس حتى لو نتفق ونهتف انه الغرب بيزرع بيننا الفتنة، تعا نحاول نزرعها بينهم وبنكشف انه بس عقولنا الخصبة. لما الفردوس مات بعيون البشر الاول، احنا خدنا من الورثة بس وحدة قبيل وهابيل الاخوة، وهم اخدوا التفاحة طوروها للأبل، واحنا لسه بنصنف بنكمل بنتنبل. هاد لوطي هاد نسوانجي هاي عاهري هاي قحبة، هاد اخوانجي هاد ملحد ليش مش متجوزة يا معنسة، هاد سلفي هاد قبطي، اذا في ديني مكتوب تفري انا بدي اكون امي. الهي
إذا هاد صوتك في المنابر زي مهم من أيلين، فاهديني مكيف واحذفني إلى الجحيم مع باقي الصالحين. في بلادي سنة الله شيعة الآخرين والصليبيون يهودا يجلسون على الحياد، ولا حياد على الجياد.